واحد السلام عليكم يا اغلى متتبعات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله، نتوما ووليداتكم والديكم وازواجكم ما عز عليكم. روتين جديد، فيديو جديد ان شاء الله. نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. صلوا عليه تنتوما ولكم الاجر العظيم. المهم هاد الصباح اختي غنشارك معكم الرخصيصه. كاينين متتبعات جداد التحقوا بينا، ويلي ما عرفت فمي مراجل، وقالوا لي عاودي معنا ديك الرخصيصه. المهم هنا خديت الكمية ديال السميده البنات، عيني ميزاني، كندير عليها واحد شوية ديال الملح نيت لي باش تجي هكا مالحة ما تجيش مسوسه، وكندير واحد شوية تقريبا واحد المعلقة صغيرة ديال السنيده غير باش تعطينا داك شوية ديال التحميره ما تجيناش حلوة. ودرت واحد شوية البنات ديال الخميرات الخبز. بالنسبة لنا هاد الرخصيصه البنات راه كنديرها عيني ميزانية ما كنعبرش صافي. وكندير شوية ديال خميره الخبز صافي. والزيت البلدية كندير تقريبا واحد جوج معالق كبار حتى 3 المعالق ديال الزيت البلدية، من احسن كتجي رائعة، كتجي غزاله في المذاق البنات، كتجيني احسن من الرومية وصافي. وكنبدا ندير الماء بارد هكا، العجينة ديالها كتكون هكا مرخوفه، والرخصيصه كتبغيها هكا شوية تخدميها بيديك، ماشي بحال السميده كتبغيها تبسبسيها وصافي، كتخدميها نيت بشوية واحد الدقيقة وانت كتعجنيها هكا بيديك، وكتكون هكا خفيفة، كتخليها تقريبا واحد 2 دقائق هي تتشرب البنات هذاك السوائل صافي. كتاخدي مقيله كترشيها بالسميده، المهم السميده الرقيقة وصافي، وكتقلبيها، كتقلبي على هذا الشكل كما شفتوا درت عليها وجه ديالها واحد شوية ديال السميده وصافي، ورشيت عليها هكا الوجه ديالها، وكنقرصها البنات في المقله مزيان. انا كتعجبني اختي تجي رقيقه، ما كتعجبنيش اختي تكون غليظة، كتعجبني اختي تكون رقيقه. وكندير هكا فوق البوطه البنات، كنشعل عليها في الاول كتكون شوية مجهده البوطه، غير كتبان ليا هكا بدات كطيب، وكنقص على بوطه مهيله وكنخليها اختي طيب على خاطرها حتى كطيب من التحت، وكنعاود نقلبها عاوتاني على وجهها، وكنبقى نحرك فيها البنات حتى تحمر لينا، وكتنقصوا عليها البوطه باش تجي هكا مقرمشه، كتجي قاصحة مقرمشه وكتجي زوينة احسن من الحرشه هكا اللي كتجي البنات رطبه. هذه كتجي غزاله، نقصي عليها البوطه وخليها هكا بقاي تدوري فيها تتحمر وكتجي زوينة البنات، والله الا كتجي غزاله. عمرت اختي واحد الكويس تاع اتاي درت فيها هكا فليو صافي، شطت ليا واحد زلافه هكا ديال الحريره من البارح، سخنتها ليهم، حطيت لهم تميرات زويته بلديه، شوية ديال املو و confiture، وحطينا اختي فطرنا. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. جنة ديتها هكا للمدرسة، انس هو مشى للمدرسة عنده الموحد، الله ينجح الوليدات كاملين يا ربي ويسهل عليهم. ايوا صافي اختكم انا تتبكري ودارت اختي الفطير، فطرنا اختي مجموعين، الزوج كريم حتى هو مشى لخدمته الله يسهل عليه. ايوا اختكم هنايا بغيت نشارك معكم اختي هاي الرخصيصه كي كتجي، راه كتجي قاصحة شوية البنات، وكتجي زوينة اختي مع الزيت العود. انا كتحمقني مع الزيت العود، ولكن الدراري كياكلوها مع ال confiture واملو. جربوها اختي وردوا عليا الخبر كي كتجي، انا عطيتكم الطريقة بالتفصيل مفصل، وكنتمنى تعجبكم. المهم اختي هنايا من بعد ما فطرنا اختي، فطرنا هكا، مشاو الوليدات للمدرسة الله يسهل عليهم، مشى الزوج كريم حتى هو لخدمته الله يسهل عليه. ايوا اختي جيت هنا غسلت المعينات، كانوا باتوا عندي حتى شي معينات غسلتهم. المهم حيت الشبكة تبان لكم عامرة، غنخليهم يتسقطروا واحد شوية نمسحهم ونحيدهم البنات. المهم غسلتهم، والبارح صراحة كنت قديتها البنات الخضرة من السوق ما غسلتهاش. المهم حتى لهاد الصباح المهم غسلتها خليتها تما حتى هي غادي نمسحها نردها هكا للثلاجه. وغسلت الحوت هنايا البنات. المهم هاد الصباح ما كاين غير جري عليا نجري عليك. هانتوما البنات غسلت هنايا الانشوبه او الشطون، غادي نديرو هكا مع شوية ديال مع شوية البيصاره، باهو مع البيصاره. يلا خرجت جبت هاد الفوله البنات، ما كانش عندي الصراحة ما جبتوش مع التقديه، ايوا جبتو دابا غادي نديرو مع البيصاره. هنايا هادو تاع الفطور غادي نردهم هكا لبلاصتهم باش نغسل حتى هادوك. ايوا صافي اختي، وشوفوا كيصبح ليا الفورنو. ايوا المهم طيبت عليه الحرشه وعمرت عليه اتاي، شوفوا كيتخوى اتاي هنا. صافي المهم هو اللي بقى ليا غنضرب ليه هكا واحد الفركه هو الاولاني. هنايا دايرة هاد الخبيز هذا، كنجمع هاد الطروف هادو اللي كيشيطوا ليا البنات باش نصايب بهم هكا la chapelure، كنحتاجو بزاف في رمضان. ايوا صافي درتو هكا، ملي كنطيب الخبز في الفران كندخلو للفران باش يتقرمل. ايوا صافي المهم هادشي ديال السلو راه باقي اختي هنايا. يلاه نقيت، يلاه كملت اختي الزنجلان البلدي، ها هو باقي اختي هاد الزنجلان الرومي باقي اختي ما بديتوش الصراحة، ها هو باقا ما بديتوش، باقا ما بديتش حبه حلاوة، باقي النافع حتى هو، ها هو. المهم شوية بشوية داك التمر غنديرو فواحد البواطه. ايوا صافي البنات غادي ندوز ان شاء الله نصايب الغدا هو الاولاني، وعاد اختي ندوز ندخل الدار لداخل. باقي الصراحة الفراش حليت غير الشريجمات هما اللي حليتهم باش هكا تنفس ليا الدار، باقا ما جمعت لا فراش لا والو. طلقه القران حدايا حاشاكم، ديك الميكه فيها الزبل ديال الحوت، باقا ما غسلتش الطارو تاع الزبل عزاكم الله. ايوا حليت اختي الشريجمات راه صبحة واحد الشتيوه الحمد لله. ال dessert حتى هو ستفتو هكا في بلاصتو. بعدا قبل ما ننسى البنات بغيت نجاوب واحد المتتبعه على ود ال congélateur ديالي. كاينين متتبعات جداد اللي يلاه التحقوا بينا كيقولوا لي ناديه واش عندك جوج تلالج، هذه راه ثلاجه وهذا راه congélateur. المهم بالنسبة للسميه ها هي السمية ديالو، ها هي راه كانت فيه واحد الورقة ولكن حيدتها البنات، وهذا هو ال réglage ديالو راه فيه حتى ل7 شو. المهم هذه هي السمية ديالو، وها هو البنات تبارك الله راه غزال وزوين اختي كينفع. مالكي كاتي، مالكي شو واقع، شنو شميتي الحوت؟ قلت لكم البنات ها هو غنحلو من الداخل باش تشوفوه. هذا هو ال congélateur ديالي كيهز تبارك الله ما شاء الله زوين وكينفع بزاف، لا في رمضان لا على طول العام. الصراحة انا كنخليه شاعل ما كنطفيهش. هانتوما راه فيه 7 ديال المجوره، 7 المجوره اللي فيه، هانتي 7 المجوره. وهذا هاد الصغيور هذا هادشي هذا اغلبية انا ما كنديرش فيه شي حاجة بزاف، كندير فيه غير هادوك المكعبات ديال الثلج وصافي. المهم ها هو تبارك الله راه كما قلت لك فيه 3، فيه 7 ديال الطاجيرات وكبار تبارك الله، ماشي صغار زعما ولا. هانتوما شوفوا تبارك الله شحال هازين، يعني هازين. ها المهم البنات بالنسبة للثمن ديالو خديته ب60000 ريال، ب60000 هي 3000 درهم وقيله، 3000 درهم. المهم 60000 ريال باش خديته. ها هو البنات. بالنسبة للضو اختي ما تياكلش ليا الصراحة الضو، كيجينا ضو عادي، حيتاش انا الشي البنات ال réglage ديالو راني ما دايراهش في جوج من نهار جبتو البنات، وانا دايراه في واحد ما كنفوتوش الصراحة. المهم كنتمنى انني نكون جاوبت هاد الاخت اللي سولاتني، وصراحة زوين وعملي. ها هو احسن من داك تاع الصندوق البنات، انا هذا جاني احسن من ديال الصندوق. المهم هانتوما نبعد لكم باش تشوفوه، راه كبير تبارك الله، غتكون فيه واحد المتر ونص في الوقفة ديالو. هانتوما شفتوها البنات. المهم اي حاجة ما جاوبتش عليها نسيتها ولا ما جاوبتش عليها وبغيتو تعرفوها خلوها لي في الكومونتيرات، انا غنجاوبكم ان شاء الله ولا التعاليق. ايوا ندوزو اختي نوجدوا الغدا ان شاء الله للوليدات باش يجوا من المدرسة يلقاو الغدا واجد. ايوا صافي البنات دزت اختي مسحت دوك المعينات رديتهم هكا لبلاصتهم، حيدتهم عليا حيت ملي كتبقى ديك الشبكة عامرة كتديرونجيني الصراحة. صافي حيدتهم رديت كل حاجة هكا البلاكارات المعينات هكا رديتهم بلاصتهم وصافي عاد باش نخدم مرتاحة في الكوزينة. وجيت اختي نحك هذا الفورنو هذا. بالنسبة لواحد المتتبعه قالت لي عندي نفس الفورنو ولكن ملي كنطيب عليه الخبز المقله هذيك البلاصة ولات ليا صفراء ولا الطاجين، المهم خسر ليا. انايا كنطيب عليه الطواجن، راني كنشارك معكم، كنطيب عليه البطبوط، كنطيب هكا كندير جوج مقالي، ولكن ملي كنسالي كان ضروري كندير ليه اسبيروكس ولا الو ولا مستر بي وكنغسلو، ما كنخليش هذيك الصفوريه كتهرى. حتى انا كيصفر ليا البنات، ملي كتبقى المقله راداها مده طويلة راه كتصفار، كيصفار، ولكن كندير ليها اختي ال produit كنحكو مزيان بديك الزيكسه ديال بيم، كيرجع اختي كيشعلها هو، راه ما فيه حتى حاجة، غير هو الحاجة كتبغي شوية الاهتمام وكتبغي هكا تهتمي بها باش ما تضيعش لك، فهمتوني يا البنات؟ ايوا بعدا سمحوا لي بعدا ما حطيتش لكم الفيديو البارح اختي، كنت بغيت نحط لكم اختي الفيديو، ولكن مع باقيين الصراحة الخاطر ديالنا مرض، وكانت النفسية الصراحة تحت الزيرو، راكم عارفين البنات، الله يصاوب الله يدير لنا تاويل الخير يا ربي. ايوا صافي، ودابا قلت نشارك معكم الروتين ديال يوم الاربعاء. صافي مسحت اختي، شوفوا تبارك الله راه باقي مزيان، وباقي غير الحاجة كتبغي هكا تهتمي بها وتكون الحاجة هكا المهم تعطيها الوقت وصافي، وتنظفيها في وقتها وصافي، وما تخليها ما تكرفسيش عليها بهذا المعنى هذا. ايوا صافي، المهم هنا رديت اختي ملي مسحتو رديت شوية ديال البصاره طيب، والحوت راه كيتسقطر. هنايا دزت جمعت هكا الدار واحد الجميعه خفيفة، جمعت هكا الصاله، جمعت هنا البنات شوفوا النفافخ ديال جنات وانس، جمعت بيت النعاس ديالي، حليت اختي الشريجمات واخا كاينه الشتا، حليت هكا الشريجمات باش تهوى ليا الدار، وحليت باب الدار حتى هو. وهنايا كاتي راها داخله خارجه اختي، حيتاش ما قدراتش تطلع للسطح حيت كاينه الشتيوه وكتخاف من هاد البالونات هادو. ايوا هنايا كانوا الدراري شراو البالونات مساكن باش يحتفلوا مع المنتخب، الصراحة قدر الله ما شاء فعل. هنا يشوفوا البنات راه كانت حابسه الشتيوه وبدات عاوتاني كتصب، الله يعطيها لنا على قد النفع يا ربي. ايوا صافي، هنايا اختي دزت من بعد ما جاو الدراري من المدرسة وجا الزوج كريم، عاد بديت اختي كنقلي هنايا الحوت، كنقلي ديك الانشوبه، درت هكا ديك البصاره طحنتها شوية وخليتها تشرب شوية، درت لهم اختي بغاو شليضه قالوا لك ديال البصله ومطيشه درتها لهم صافي. وديك البصاره درتها اختي في ديك القصيريه، ودرت عليها الزيت البلدية والكمون، الخبيز حتى هو كان عندي سخنته اختي في الفران، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. المهم البنات جيت اختي نشارك معكم هنايا شوية ديال، بغيت ندير هكا الصوبه. ايوا اختي شوفي تهرست لي السيبوره اختي، والله الا تهرست لي السيبوره وتهرسات لي، وكنت درت لها البنات السكوتش غير هاد الايام درت لها السكوتش صافي. المهم مشات البنات هانتوما تهرسات اختي. المهم غنكمل معكم التصويره البنات غير هكا وقبلوا عليا اختي. هنا بغيت ندير اختي الصوبه كتجي صراحة زوينة. عندي اختي القرعة الحمراء اللي كنت شاركت معكم في المجمد، عندي واحد مطيشه هكا محيده على القشرة مقطعه، 3 الدروس ديال الثومه، واحد البطاطا درتها كبيرة، ودرت 3 ديال الخيزويات، وواحد البصله حتى هي ماين ها هي صافي. هنايا البنات بالنسبة للبرمة اختي درت فيها هكا، درت فيها البنات شوية ديال الزبدة، تقريبا واحد المعلقة ديال الزبدة غنشعل عليها، غنزيد عليها اختي واحد شوية تاع الزيت البلدية غير شوية وصافي باش تشحر ليا الخضيره. ضروري اختي la soupe اولا الصوبه الا بغيتيها اختي تجيك بنينه هو انك تشحري اختي الخضيره. المهم غنخلي ديك الزبيده تدير دابا تذوب. وهنايا اختي عجنت الخبز، ما بقاش عندي الخبز، عجنت اختي هنا البطبوط. ايوا شفت راسي درتو كتير، قلت والله تندير هكا شي بطيبيطات هكا معمرين، عندي الصبانيغ في الفريغو صافي. انا غنجبد الصبانيغ دابا ونشارك معكم الحشوه ديالهم اختي. المهم خليته هنايا باش يخمر، النص غادي نعمرو النص غادي نطيبو بطبوط عادي صافي. قلت نشارك معكم البنات الصوبه. المهم تماني كما شفتوا درت الزبيده وشوية تاع الزيت البلدية، ودرت الخضيره ديالي اللي شاركت معكم، وغادي نشحرها مزيان اختي، وغندير نزيد عليها هكا شوية ديال الملحة، وغادي ندير البنات شوية ديال الابزار غير شوية، حيت هاد الابزار هذا ملي تيكون جديد تيكون حار وتيطلق ديك الحرارة ما تيبغوش يشربوها الدراري. وزدت عليها شوية سكينجبير، واحد راس معلقه ديال سكينجبير صافي، وغادي نشحرها مزيان مزيان. هنا اختي زدت هاد المكعب هذا ديال الدجاج، اللي بغات اختي تزيدو، اللي ما بغاتش تزيدو ما تزيدوش اختي، لكن الاختيار. ايوا صافي. هنايا كما شفتوا البنات غادي نشحر هذيك الخضيره مزيان مزيان كما شفتوا. انا بعض المرات البنات هاد الخضيره كاملة ديال الصوبه راه كنجمعها بعض المرات وكنديرها في ميكا وكنلوحها اختي في الفريغو، كتنفعني في رمضان. كنبقى نجبد غير ميكا كندير عليها زبيده وندير عليها اختي مليحة وشوية البزار وسكينجبير والزيت البلدية، وكنشحرها مزيان اختي وكنروي دغيا كتوجد. ايوا صافي اختي، كما شتي ملي تشحروا ليا ديك الخضيره مزيان زدت عليها المطايب، ضروري المطايب ماشي الماء بارد، وخليتها اختي طيب. هنا دزت غادي نوجد البنات الحشوه ديال البطبوط. هنا كان عندي الصراحة داك البورو، اما البورو اما البصله الخضاريه اما البصله العادية، كتشحريها مزيان مع زويته. هنا زدت عليها واحد شوية البنات ديال الصدر ديال الدجاج، جبت هكا واحد الصدر ديال الدجاجة طحنطو ودرت هكا، درتو على داك البورو وصافي. شاط ليا بانت ليا الكفتة جاتني كثيرة ونقصت منها، غادي نزيد دوك الطريفات اللي شاطوا ليا غنديرها مع الصوبه. وهنايا من بعد ما زدت البنات ديك الكفيته كنحاول انني نحلها هكا وتشحر مزيان، كنزيد عليها اختي السبانخ وصافي، وكديري عليها العطريه مليحة، شوية ديال سكينجبير وشوية التحميره وشوية ديال الكمون الى عندك البنات. انا راه ما عنديش، بقى عندي واحد شوية درتو صافي، والبزار والملحه صافي. الصوبه ديالي حدايا كطيب. هنا شاطت ليا ديك الكفيته كما قلت لكم ديال الدجاج، راه غنزيدها حتى نطحن اختي الصوبه ديالي، عاد نزيدها كنفرتتها في فوق منها. ايوا صافي، خليت هنا الحشوه ديالي البنات حتى بردات، خليتها حتى بردات، عاد زدت عليها واحد الحكة هكا ديال الموتزاريلا. هنا راه التليفون اختي شداه بالسكوتش وشداه بالباندا غير باش ما يطيحش ليا الساعة، واخا هكاك عذبني يا البنات. حتى العشية ان شاء الله وغادي نخرج ان شاء الله نشري سيبوره واحدة اخرى صافي. هنا كما شفتوا البنات عجنت اختي العجينة، درت اختي 3 الزلايف ديال الفورص، عجينه عادية، درت زلافه الفينو، خميره الخبز، شوية العسل وشوية الملحة صافي، ودلكتها بالماء بارد. المهم عجنتها في العجانه، خليتها اختي حتى خمرات ضعف الحجم ديالها، عاد قطعتها هكا، قرصتها البنات 5 هكا عاديين، وهادو خليتهم ثاني عاوتاني حتى خمروا، عاد عمرتهم بديك الطريقة اللي كتشوفوا. ايوا صافي، وكنعمرهم بالحشوه، كنفرق عليهم الحشوه. هنايا البنات درت هاد الكاغيط احسن، كتجي هكا الخبيزه مقاده في الدورة. المهم كندير شوية تاع الزيت عليها البنات، وطيبت في هاد البلانشه هادي اللي كتنفعني الصراحة بزاف بزاف. ايوا صافي، المهم تمنية البنات كما شفتوا كندير شوية تاع الزيت فوق داك الورق، وممكن تقرصي بالزيت ممكن تقرصي بالطحين، لكن الاختيار. وصافي البنات كنبدا نقرص وكنديرها البنات هنا راه كنقص هذيك البلانشه، كنقص ليها هكا الحرارة، حيت الا بقات هكا مجهده غير كتشوط اختي الخبز. ايوا صافي، هنا كما شفتوا كنبدا ندير وكنرش عليهم هكا بشوية تاع الزيت من الفوق، وكنبقى هكا نقلبهم، راه كيجيو منفوخين وكتجي هكا ديك الحشوه البنات موزعة كما شفتوا الطريقة اللي شاركت معكم ديال العمارة. كتجي اختي ديك الحشوه هكا موزعة وسط الخبز، ما كتجيش جهة عامرة وجهه خاوية، كتجي كلها البطبوطه عامرة تبارك الله. صافي كملت البنات البطبوطات هكا كاملين طيبتهم. دزت هنا من بعد ما طحنت الصوبه زدت عليها البنات ديك الطريفات هكا اللي شاطت ليا ديال الكفتة، وزدت عليها المعدنوس مقطع كما شفتوا البنات. وصافي خليتها هكا غلات غير واحد شوية، ممكن تزيدوا طريفات ديال الدجاج، ممكن ديروا الكروفيت، ممكن تخلوها غير بحال هكاك البنات. انا غير جاتني ديك صدر الدجاج كتير ونقصت منها شوية وصافي. شوفوا تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن كي كيجي البطبوط البنات عامر اختي بهاد الطريقة اللي كنشارك معاك، سواء ديري بطبوط كبير ولا صغير كيجي اختي عامر تبارك الله. شوفوا ديك التعليكه ديال الموتزاريلا كتجي اختي معلكه، كيجي اختي داك البطيبيط معلك وزوين ديال هاد البرد اختي. واخا ديري اختي الا ما درتيش مع صوبه ديريها اختي هاهي مع كويس تاع اتاي، وعطي لقلبك اختي شبغا، وعطي لوليداتك اختي يسخنوا مصيرناتهم. هنا الصوبه راه ما بغاوهاش ليا، قالوا لي لا، حيتاش هاد الايام الصراحة هاد السيمانة كاملة كندير الصوبه يوميا البنات، كنديرها الصراحة الله كل مرة واش تندير، مرة كندير ديال الشيفلور، مرة ديال الخيزو، مرة ديال البطاطا، كل مرة واش كندير لهم. طلعت لهم في راسهم ما بغاوهاش، ولكن اختي انا والزوج كريم عزيز عندنا نشربوها هكا في الليل. المهم زوينة عمرت كويس تاعتي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، ونقول لكم سلام عليكم.